بتحبوا الكوكيز ولا بتحبوا الكب كيك؟ بعرفكم انا بتحبوا الاثنين سوا، مشان هيك اليوم عملتهم بعجينه واحدة بطريقة ولا اسهل. شوفوا لي هالوصفه لإلكم. اول شيء رح نحتاجه 125 جرام زبدة بدرجة حرارة الغرفة، وهي كثير مهمة. وبدي اضيف على الزبدة نص كاسه سكر وشوية دبس لانه ما عندي سكر اسمر. وهلا بدي اخلط الزبدة مع السكر كثير منيح. هلا بدي اضيف عليهم بيضة ونص معلقه طعم فانيليا واخلطهم، وهذا القوام اللي بدي اياه. واخذ معي تقريبا دقيقتين خلط سريع. وهلا عندي ملعقة طعم baking powder رح اضيفها على كاستين طحين واضيفهم على الخليط بالتدريج مع التحريك، وبعد خلط دقيقة هذا القوام اللي بدي اياه. وهلا بدي اقسم العجينة نصين. اول نص بدي اضيف عليه كمشه chocolate chips لانه بدي اعمله كوكيز، واعمل لهم خلطه سريعة. وهلا رح بلش اشكلهم على صينية الفرن. وهلا بدي ادخلهم للفرن على درجه حرارة 180، فرن مشغل من الجهتين، شغله شي 12 دقيقة، وكل مين وفرنه، انا ما دخلني. ايوه خلي عينك عليها. والكوكيز صار معنا جاهز، بس اذا بدكم اياه مثل تبع المحلات وهو سخن بتعملوا له كبسة هيك. هلا اتركوه يبرد بدرجة حرارة الغرفة وبعدين قدموه.